كل سنه وانتم طيبين، وكل جمعيه عموميه وانتم طيبين، ونقابتنا سليمه معافى قويه، والصحفيين معافين قويين اصحاء، ونعقد جمعيه عموميه ونجري انتخاباتنا ونخرج اصدقاء مدنيين عاديين مفيش اي سبب للازعاج. احنا النهارده هنمشي حسب الجدول، وطبعا حضراتكم وصلتكم الدعوه ووصلتكم التقارير والميزانيه ووصلتكم جدول اعمال الجمعيه العموميه. نعم؟ نتكلم واحد عشان ايه؟ كلنا بنتكلم مع بعض ما بنسمعش بعض. انا شخصيا وصلت بالبريد، وعلى ما اعتقد ان النقابه بعتتها البريد، والاستاذ كامل يوضح لي الحكايه دي. طيب يلا خلينا واحده يلا خلينا بس نوضح. انا شخصيا انا بقول لك مرته ما وصلتليش البيت. بس ليه؟ بس هقول لحضرتك بس دقيقه واحده هكمل بس. انا بس عشان ايه الوقت، وعشان احنا لسه عندنا جدول اعمال، وعشان ما وصلتليش البيت ليه؟ لان انا حتى وانا سكرتير النقابه ما غيرتش بياناتي القديمه اللي في النقابه. كل من لم يحدث بياناته السنه دي في بدايه السنه عند تجديد التمويل، الرسائل التقرير المفروض في تقرير الجمعيه العموميه وفي الموازنه وفي الدعوه بتاعت الجمعيه العموميه ارسل ل 8000. هقول بس الرقم تاني: 8228 زميل وزميله هم جميع اعضاء الجمعيه العموميه. رجع منهم اكثر من 600 ظرف، ومكتوب عليه كده بخدمه البريد. وعلى فكره هو ارسل بعلم الوصول، يعني ده بالبريد واداره البريد. احنا عندنا هو بالمناسبه في النقابه يعني مكتب للبريد، ارسل بعلم الوصول، وعندنا 6 شويه فيهم اكثر من 650 مظروف ومكتوب عليهم كده بخدمه البريد لم يستخدم. انا هقول لحضرتك حاجه، انا مش سامع. طيب السماعات اللي هنا مش شغاله. حاضر. لو نهدى كلنا هنسمع بعض. صوتي واصل لهناك؟ صوتي واصل؟ بس هقول بعد كده اتاكد. واحد، التصديق على مجلس على محضر الجمعيه العموميه السابقه المنعقده في 14/2014. موافقه. اول بند في الجمعيه العموميه هو التصديق على محضر الجمعيه العموميه السابقه المنعقده في مارس 2014. التصديق على المحضر، الموافق يرفع يده. يا زميلي العزيز، نتكلم بهدوء. كل جوابات الإصابة في حالتنا المجلس تقديم فقط. لماذا لم تصل الميزانية ولماذا لم تصل أي؟ لا مؤاخذة حضرتك، هو ده السؤال. حضرتك كل من الربع. أنا هقدم اقتراح تاني. الاقتراح التاني هو إن كل واحد ما تفوتوش تقارير الجمعية العمومية هي موجودة هنا، يحتفظ بيها لأنها
في وقت يا استاذ صالح، يا استاذ صالح، يا استاذ صالح، يا استاذ صالح، معلش بقى، مش انت اللي بتتكلم. لا مش انت اللي بتتكلم. لا، منظمي الجمعيه العموميه هم اللي بيختاروا. اتفضل يا استاذ صالح، اقعد كده بالفرق، واللي بينظموا الجمعيه العموميه هم اللي بيختاروا. من فضلك اتفضل. يا زملاء، يوم الأربعاء كان هناك اجتماع بين اللجنة المشرفة على الانتخابات والزملاء المرشحين، وأثاروا هذا الموضوع. بالفعل هناك 75% من الزملاء المرشحين قالوا إن الميزانية ما وصلتناش، وأنا في ذات اليوم حولت الموضوع للتحقيق. لكن وبأمانة شديدة أنا إدارة النقابة جابت لي ما يثبت أنها أرسلت 8160 مظروف بالبريد بالفعل، وجابوا لي ما يثبت وموجود لدى النقابة، ممكن دلوقتي حالا يتعلم. أنا بقول كلام محدد لدى إدارة النقابة أو الهيكل الإداري للنقابة، عنده ما يثبت إن هو بعت 8160 مظروف بالبريد، وكمان إيصال بعلم وصول وإيصال الاستلام من البريد الكمية. أنا مع يعني يعني دي الجمعيه العموميه الثانيه اللي بتنعقد، الاولانيه ما انعقدتش، ما كانش وصلوا له التقرير كويس. ليه ما سالتوش المجلس؟ لا مؤاخذه يعني. ليه ما سالتوش المجلس؟ بالعكس ما حدش مش قال. يعني هي النقطه الاساسيه. يعني انت ببساطه شديده الجمعيه العموميه الاولانيه اذا كانت ما وصلتش التقرير، ليه ما سالتش عليه بعد كده؟ هي النقطه الاساسيه انها موجوده كلها في النقابه، وموجوده تحت بقيه الموجود، وموجوده على موقع النقابه كمان، وموجوده على موقع الوزاره. لا مؤاخذه يا صالح، ومبعوثه وأنا شخصيا يتبع لان الامانه غيرت. تعالوا كده يا جماعه، لو سمحتوا لو تكرروا نكمل كده. زملائي بالله، رجاء ان احنا نحافظ على جمعيتنا العموميه، ونحافظ على وحدتنا، ونحافظ على نقابتنا. رجاء اولا طلب الكلمه المفترض وفق قانون النقابه، وحضراتكم كلكم عارفين قانون النقابه، طلب الكلمه يقدم لمجلس النقابه قبل اسبوعين من عقد الجمعيه العموميه. اسبوع من عقد الجمعيه العموميه. وفي موجود يا استاذ كريم؟ لا موجود يا استاذ كريم الطلب بتاعك؟ لا موجود الطلب بتاعك موجود ومثبت يا استاذ كريم. ما فيش حاجه بالمناسبه يعني. كل الطلبات التي قدمت في الموعد القانوني موجوده قدام المستخدمين في الفايل اللي قدامها، وكل الاقتراحات بقرارات او بتوصيات، سواء بقرارات او بتوصيات، موجوده. والان عشان بس يقول استاذنك بس عشان ما يحصلش غلط في الكلام. هو اللي موجود في النص القانوني من يريد التقدم باقتراح مظبوط للمناقشه يبقى قبليها باقتراح. مظبوط الكلمه يا استاذ كريم، طلب الكلمه استاذنك بس يبقى رفع اليد او طلب ورقه والمنصه تتفضل تطلب الاسم والناس تطلع تتكلم. يعني هقول بس تاني، رجاء ان احنا جمعيتنا العموميه انعقدت والحمد لله، عايزين نحافظ على هذا الانعقاد، عايزين نحافظ على هذا المظهر المشرف اللي احنا الحقيقه بنباهي بيه كل النقابات الاخرى، وبنفخر بيه انه
دائما الجمعيه العموميه لنقابه الصحفيين هي الافضل على الاطلاق ما بين كل الجمعيات العموميه في اي نقابه او في اي هيئه او في اي نادي او في اي مكان اخر في مصر، وافضل انتخابات تجرى بنزاهه وشفافيه وديمقراطيه هي انتخابات نقابه الصحفيين. نحافظ على هدوءنا. كل زميل عنده اقتراح او قدم طلب بالكلمه موجود. احنا عندنا جدول الاعمال وهقوله تاني، انا قلته بره في الميكروفون لكن هقوله تاني. عندنا نمره 1 التصديق على محضر الجمعيه العموميه المعقده في مارس، ونمره 2 التصديق على تقرير مجلس النقابه عن نشاط المجلس خلال الفتره من مارس 2014 حتى فبراير 2015. نمرة 3 اعتماد الحساب الختامي للسنة المالية المنتهية في 31 ديسمبر 2014 وإقرار مشروع الميزانية التقديرية لسنة 2015. نمرة 4 الموافقة على تعديل المادة 2 من اللائحة الداخلية لقانون النقابة رقم 76 لسنة 70 لتصبح كما يلي. هو الحقيقة ده الاقتراح اتقدم لمجلس النقابة واتناقش بتفصيل شديد من كل النواحي القانونية والنقابية والمهنية. هذا تعديل في اللائحة لكي ييسر على حضراتكم الانتخاب والتصويت بدءا من الجمعية العمومية القادمة طبعا وفق القانون، يعني ما ينفعش المرات. النص المقترح هو طبعا النص الحالي انه زي ما حضراتكم كده عملتوا كده النهارده، وده نص في اللائحه مش في القانون. لو في القانون مش هنقدر نغيره، لكن لو في اللائحه اقرتها الجمعيه العموميه وتغيرها الجمعيه العموميه. زي ما حضراتكم عملتوا النهارده كلنا بنيجي بنسجل الاول في الكشوف، ثم اما تكتمل الجمعيه العموميه والنصاب القانوني يبدا عقد الجمعيه العموميه والنظر في جدول الاعمال ثم الانتخابات. التعديل المقترح فلسفته هو التيسير على الزملاء في التسجيل والتصويت مره واحده، يعني يبقى الزميل بمجرد ما يجي يسجل اسمه ويدخل يصوت على طول في اللجنه، يعني التسجيل والتصويت داخل اللجنه. وعندما تكتمل الجمعيه العموميه بحصر الاسماء التي سجلت في اللجان يبدا عقد الجمعيه العموميه ولا يتم الفرز الا باكتمال النصاب القانوني للانعقاد. انا هقرا النص المقترح. يا واحد بس عشان انا بقول جدول الاعمال ولسه هنرجع انا ما بقولش حاجه. يا جماعه بس ارجوكم لو سمحت عشان ما نبقاش احنا جمعيتنا العموميه طول عمرها بتمشي هاديه مش بصوت العالم، يعني جمعيتنا العموميه بتمشي بشكل محترم وراقي وديمقراطي مش بالصوت العالي لا للمنصه ولا للقاعه. النص المقترح انا هقوله عشان نرجع لجدول الاعمال تاني. هنرجع لجدول اما يجي انا بس عشان الزملاء اللي ما يعرفوهوش يبقوا النص لو سمحت يا استاذ يا استاذ صالح. دي مش جمعيتك العموميه، دي جمعيه الصحفيين، مش جمعيه فرد او 2 أو 3، دي جمعيتنا كلنا. النص المقترح يعد مجلس النقابه سجلا باسماء الاعضاء الذين لهم حق الاشتراك في اعمال الجمعيه العموميه، ويوقع كل منهم امام اسمه عند دخول دار النقابه على ان تدخل كل صفحه من صفحات السجل بخاتم النقابه قبل بدء الاجتماع مع توقيع الرئيس والسكرتير العام عليها، ولا يجوز الحضور لغير اولئك الاعضاء. وفي حاله عدم اكتمال النصاب واعاده الدعوه للجمعيه طبقا، يعني الكلام ده هيطبق عندما تعاد الدعوه للجمعيه العموميه طبقا
وفقا لنص الماده 35 من القانون فعلى مجلس النقابه اعداد سجل خاص بكل لجنه انتخابيه يقوم عضو النقابه بالتسجيل فيه بالحضور والتصويت في ذات الوقت، وعند اعلان اكتمال النصاب القانوني وانتهاء عمليه الاقتراع تبدا عمليه فرز الاصوات. هذا هو النص المقترح للتيسير على حضراتكم في الجمعيه العموميه القادمه، وفي الاعاده بالتحديد علشان الشكوى. احنا عندنا مشكلتين يا زملاء، واظن كلكم بالذات المرشحين في جولاتهم اتسالوا السؤال ده، ليه احنا عاملين جمعيتنا العموميه يوم الجمعه؟ طبعا في اجيال جديده كتير جدا، ما يعني في اجيال كتير جدا ما مش عارفه او ما وصلهاش انه اما اتلغى القانون 100 زي ما اشار الزميل اما اتلغى القانون 100 اللي هو كان بيقول ان الانتخابات تتعمل يوم عمل، كان يوم الانتخابات، وكان من سنه 93 ل 2011 يعني تقريبا 20 سنه بنعمل انتخابات في يوم الجمعه. اما رجعنا لقانون النقابه وقضي بعدم تصديريه القانون 100 رجعنا لقانون النقابه. قانون النقابه بيقول بشكل واضح ان الجمعيه العموميه تعقد في الجمعه الاولى من مارس كل عام. فاحنا عندنا يوم الجمعه فده كان يوم صعب، يوم اجازه، فعشان كده بيبقى فيه صعوبه شويه في النزومه دي. الصعوبه الثانيه انه كان في زملاء بييجوا يوقعوا ويمشوا، وبالتالي ما بيحضروش عمليه التصويت. دي الفلسفه بتاعه التعديل يعني. فبيوقع وممكن يمشي خالص ما يرجعش تاني وما يصوتش. فبنحرم جميعا من الزملاء اللي سجلوا وما صوتوش. فالتعديل المقترح انه في حاله الاعاده في مش الجمعيه العموميه الاولى، عشان بس يبقى كلام واضح. الجمعيه العموميه في المره الاولى تدعى زي ما هي في الجمعه الاولى من مارس تدعى جمعيه عموميه، الا بيحتاج النصاب القانوني تؤجل لمده اسبوعين. وفي حاله الاعاده تيسيرا على الزملاء بيبقى التسجيل والتصويت في اللجنه مباشره. يعني بدل ما حضراتكم كده النهارده تعبناكم وقعدنا منتظرين لغايه الساعه 2:30، لا، كان اللي جاي من الساعه 10 الصبح وقت الدخول على طول يدخل على اللجنه بتاعته يسجل اسمه ويصوت، بنعمل تجميع الاصوات لغايه ما بنكتب النظام القانوني. يا زملاء دلوقتي في زملاء بره مستنيين الانتخابات، والانتخابات رغم بالموافقه بإنعقاد الجمعيه العموميه والموافقه على جدول اعمالها وانهاء اعمالها.
الصحفيين. واحنا وضعنا من قبل المنظمات الدوليه المعنيه بحقوق الصحافه في المرتبه الثالثه باعتبار ان احنا اخطر بلد في العمل الصحفي. هذا الامر كيف تحرك فيه مجلس النقابه؟ وهل سعى لان بالفعل ياخد حقوق زمايلنا بدءا من الزميل احمد محمود اللي استشهد في 29 يناير 2011 ولا اثر؟ بس موضوع المحبوسين كلنا عايزين النقطه الاخيره. موضوع المحبوسين مهم جدا. موضوع المحبوسين عندنا ازيد بتجيب الصحه في داخل الحبس، وكل الحبس ده تم في سياقات سياسيه. سياقات سياسيه. انا بختلف عن الاخوان، انا راجل يسالي وبختلف عن الاخوان، بس كل الحبس اللي تم ضد الصحفيين له اسباب سياسيه. ويجب ان يصدر في هذه الشرعيه قرار يريد مثل هذه الاجراءات المنافيه للحريات العامه ولحريه الصحفيين. شكرا. قرار الجمعيه العموميه ده موجود في البيان ده، يعني معلش ده موجود جزء منه في البيان، لو حبيتوا تحبوا يا جماعه لو سمحتوا يا زملاء، لو سمحتوا يا زملاء، التوصيات بتاع الجمعيه العموميه فيها، التوصيات بتاع الجمعيه العموميه اللي موجوده فيها 3 حاجات عن الزملاء الشهداء وتكليف من الجمعيه العموميه للمجلس القادم بالضغط من اجل انتزاع حقوق الشهداء. وفي كلام لو سمحتوا يا زملاء، وفي كلام تاني يخص الزملاء المحبوسين والمعتقلين، وفي توصيات لها علاقه بالفصل والحبس موجوده في التوصيات الموجوده. لو حابين اطرحها عليكم ممكن اطرحها عليكم. لو حابين اطرحها عليكم ممكن. في توصيات مقترحه للجمعيه عشان توافق عليها، يعني المجلس مقترحها للجمعيه عشان توافق عليها. يا جماعه بس عشان عايز يا استاذ كامل نكمل بقى اللقاء عشان عايز اوضح بس يا جماعه، عايز اوضح. عايز اوضح يا زملاء لو سمحتوا يا زملاء، دلوقتي الجمعيه العموميه انا عايز اقول في مشروع توصيات لو تحبوا ممكن اقراه لحضراتكم. بعد ما الزملاء لكن مش هنحضر على المنصه يا كامل، هنتكلم السادة الزملاء، واضح ان هناك انفصام بين الجمعيه العموميه وهذا المجلس الغير جديد
شكرا يا استاذ صالح. عايزين ننجز يا جماعه الاسم صالح حاجه ما هتكلم في جملتين اتنين بالظبط لو سمحتوا. ماذا تم بالنسبه لاعضاء المجلس؟ ماذا تم بالنسبه للاعضاء الذين سافروا لاسرائيل تحت مسمى انهم يدعمون القضيه الفلسطينيه؟ لماذا لم نحترم قرار الجمعيه العموميه الذي هو تاج فوق رؤوس كل الصحفيين بمنع السفر لاسرائيل، حتى ان البابا نفسه رفض سفر اي اخوه اقباط لاسرائيل الا بعد تحررها؟ هل توافقون؟ نمره واحد. نمره اثنين، اين هي مشاريع اكتوبر والتجمع؟ لماذا ماتت؟ نمره ثلاثه، اعلن المجلس وجود فلوس ضروره للناس اللي دافعين من 20 سنه ولم نحصل على شيء. نمره اربعه، بعد كل اداء المجلس انا اتمنى من الجميع ان كنتم توافقون على ادائه فلتوافقوا على ميزانيته، اما ان كنتم ترفضون اداء المجلس من ناحيه الحريات، من ناحيه كرامه الصحفيين، من ناحيه انتهاء المهنه، انا اطلب من الجميع طرح الثقه في المجلس بالكامل وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سادة يا زملاء، لازم جمعيتكم العمومية تنجح، والجمعية العمومية لا تنجح ان احنا نتكلم ونتخانق ونمشي. لازم تاخدوا قرار فيما يخص الجمعية العمومية. لما يقول لك صوت على حساب ختامي وانت ما شفتوش يبقى هذا عبث وتقصير من المجلس الحالي. لما يقول عندي 8000 جواب رسمي راح واحنا اللي قاعدين حوالي 2000 ما فيش واحد فينا قال او 5 6 قال وصلنا، يبقى هذا تقصير من المجلس وليس من هيئة البريد. يا سادة يا صحفيين، اقسم بالله الزبالين في مصر اجبروا الدولة على انشاء نقابة وطرد الشركات النظافة الاجنبية، والصحفيين لم يجرؤوا على اجبار النظام على اتخاذ قرار واحد لصالحهم. الاطباء حصلوا على كادر خاص، المدرسين حصلوا على كادر خاص، الا الصحفي الذي يقتل ويسلب ويتاخد واول تهمه تتلبى له مجرد ما يبقى معاه اي كاميرا تلبب له جميع التهم. يا ساده يا صحفيين، هناك تقصير شديد من المجلس. رئيس الجمهوريه قال على شاشات التلفزيون انا طلبت من الساده الصحفيين والاعلاميين يجيبوا لي اسماء المعتقلين وانتظرها. فين المجلس؟ ما قدمش ليه؟ السيسي قال كده كمان ما قدمش ليه؟ خلينا صح. بياني يا استاذه، بياني واحد متاخد من قدام يغطيني محمد علي يتسرق ويتمسك ويتبهدل ويتاخد. ده احنا سافرنا فرنسا شرق يده وكرمنا الناس اللي ماتوا وهم زملائنا وفوق راسنا. ما عملناش كده مع الصحفيين المصريين. اللي عمل الوحيد في شرق يده ما يتعاطفش مع اللي عمل معانا في نقابه الصحفيين المصريين ومع الزملاء اللي ماتوا هنا. يا زملاء يا زملاء، فين المجلس لما السيسي قال هاتوا لي اسماء المعتقلين؟ انا اذكر الاستاذ ابراهيم نافع ولا من جيله ولا هو صديق ولا مش شغال في الاهرام، لما زملاء اعتقلوا في نقابه الصحفيين ما نامش الليل الا لما طلعهم الفجر بعيدا عن انتمائهم. هم ايه؟ ما يعرفش. قال لي حسني مبارك بن مصر ما تتحسبش عليا دي يا ريس، وعشان خاطر يطلعوا وطلعوا بنفس الليله. فما ينفعش يا جماعه. اداء نقابه الصحفيين اداء متدني، والمجلس لم يسلك له مسير، وكلهم كراسي واصدقائنا، بس بامانه الصحفي لم يهان بهذه الطريقه. اخر كلمه نبدا الاقتراح بتاع الجمعيه العموميه. اخر كلمه، اخر دقيقه مش نص دقيقه. بالنسبه للاقتراح المقدم ان انا اجي اسجل تصويتي وامشي، ده معناها ان المجلس مش عايز رقابه على الجمعيه العموميه، عايز ياخد صوته واطلع يلا غرفه 60 دقيقه.
انا عايز اوضح انه الاقتراح المقدم لا وجود فيه على الاطلاق ما يلغي عقد الجمعيه العموميه. بالعكس الكلام واضح جدا انه فور اكتمال الجمعيه العموميه والنصاب القانوني للجمعيه العموميه بتعقد الجمعيه العموميه في كله يقول لك ارجعوا دوروا على مكان تاني، انما حد يشوف حقوقنا لا، حد يساندنا لا، حد يقف قدام ياسر السيسي، ياسر رزق السيسي الذي يشيع انه الرجل السيسي في الاعلام، لا لو سمحتوا كل زميل له حق التحدث دون ان يذكر بالسوء اي زميل اخر. لو سمحتوا كل زميل له حق التحدث كما يشاء. هذه الجمعيه العموميه للنقابه الصحفيين وكل زميل له حق التحدث كيفما يشاء، وان اراد ان يوجه نقدا فليوجهه الى مجلس النقابه، لكن لا نقبل جميعا. استاذ ماهر عباس، استاذ ماهر عباس يا زميلي، استاذ ماهر عباس، استاذ ماهر عباس دقيقتين يا استاذ ماهر لو سمحت، دقيقتين يا استاذ ماهر، يا استاذ نبيل، يا استاذ نبيل، استاذ ماهر عباس، استاذ ماهر عباس، استاذ ماهر عباس. بسم الله الرحمن الرحيم. دقيقتين يا استاذ ماهر لو سمحت. انا طبعا ما كنتش عايز اتكلم، لكن ما لقيتش حد من اللي فوق ال60 يتكلم عن اصحاب المعاشات. اصحاب المعاشات تحت رحمه رؤساء مجالس الاداره ورؤساء التحرير، وهناك اهانه حقيقيه للصحفيين. هناك صحفيين بلغوا من السن 70 سنة وبياخدوا في احد المؤسسات 100 جنيه. في الجمعية السابقة قالوا المد دون الرجوع لرؤساء التحرير، لكن هذه القرارات في الجمعية السابقة لم ينفذ منها قرار. يجب عودة كرامة الصحفي والحفاظ على شيوخ المهنة. الصحافة تهان، ومن يصل الى مقعد رئيس التحرير ينسى ما وعد به. في تطبيق شغال فوق، في لجان فتحت التطبيق شغال. هذا اشتراط للجمعيه العموميه، لا امتحان الا ما تخلص الجمعيه العموميه تبدا الانتخابات. اسمح لي يا زميلي، انا بسال الاستاذه امينه شفيق وهي نقابيه قديمه كيف ترضى بان يهان الصحفيين في مقرهم؟ لا علاج، لا علاج، لا ادويه، لا اي شيء. النقابه تركت هؤلاء في مهب الريح للتسول. تسمح لي؟ لا ايوه انت ذكرتني بالاسم، رغم ان ذكر اسم مش كويس. النهارده واحنا بنعيد قانون المؤسسات الصحفيه القوميه، بنعيدها بنحط في اعتبارنا من فضلك المجلس دول بيحط في اعتبار قرارات الجمعيه العموميه، وعارفين بالظبط ايه مطلوب، وبالتحديد بالنسبه للعلاج. احنا طرحين في مشروع قانون نظام كامل للعلاج باسرهم، بس مش تبع المؤسسات، تبع الهيئه القوميه للاستثمار القومي. فمن فضلك نستنى بس القانون ونشوفه بالاول، واحنا ما نسيناش الصحفيين ولا حاجه ولا بنقول معاشات. وعايز اذكركم ان انا شخصيا على المعاش، انا شخصيا ومش ممكن انسى زملائي لا اللي معاش ولا اللي بعد المعاش، وعارف المعاناه دي يا استاذ، بس عشان خاطر ما تفتكرش يا زملاء معلش انا اعقب على زميلين كلمتين وخلصوا. انا اعقب على زميلين. الزميل الاول طالب مجلس النقابه انه يبقى ضد الحكومه لصالح مصلحه الصحفي، والزميله الثانيه بتطالب مجلس النقابه انه يكون ضد رؤساء التحرير ورؤساء مجلس الاداره اللي هم بالاساس صحفيين واحنا مش قادرين على نفسنا. هناك رؤساء مجالس إدارة أصلهم صحفيين ورؤساء تحرير حولوا مؤسساتهم إلى مؤسسات عائلية ويتباهون بذلك استثمارا لعلاقتهم برجال الأعمال
ملاك الصحف على مجلس النقابة أن يتبنى أن يقف في حق الصحفيين المفصولين تعسفا لمجرد أنهم ليسوا على هوى رؤساء التحرير يا زملاء يا زملاء، لا دقيقة واحدة برضه في نفس الكتاب مشروع قانون. في تطويل صورة. قول يا هشام. ايوه في تصوير طبعا فوق يا استاذ امين. يا زملاء في لجنتين بدأ فيهم تصوير الخطأ وخلق الخطأ الآن. زملائكم اللي واقفين قدام اللي جنبه هم اللي رفضوا وانتحبوا اللجنة اللجنتين وأصروا إن هم يصوتوا. فلو سمحتوا عاوزين نخلص ووقفناهم حالا لجنتين فقط ووقفنا حالا. وزملائكم هم اللي دخلوا اللجنة وهم اللي قالوا احنا لازم نبدأ دلوقتي. لو سمحتوا وقف الكلام وقف يا صاحبي وقف يا صلاح وقف. هتسمعوني ولا لا؟ حرام عليكم. الزميل هشام جاز لو سمحت هنا دقيقتين يا استاذ هشام. لازم اتكلم. دقيقتين عشان تعرف فرحتك بشعب التمرين كلهم. الحديث الجمعيه العموميه الاعضاء الجمعيه العموميه فقط. لازم اتكلم. العقد على العقد مش عضو جمعيه عموميه ومش صحفي. سجلت معلش انا لازم اتكلم. والبرنامج بتاعه اللي كان بيدرب فيه اتهموا بالتزوير في مذكره رسميه للنقابه. اتهموا بالتزوير في المؤهل واتهموا بالتزوير في العمل. مين ده؟ في مذكره رسميه للنقابه. بسم الله الرحمن الرحيم. كل سنه وانتم طيبين كلكم. طبعا مرت على النقابه 4 سنين عجاف ومنهم الصحفيين اللي تحولوا بطاقه. النقابه خلت اعضائها يتفقوا على كلمه صرف بطاقه ودي كارثه عظيمه. لابد من اعتبار الصحف التي تغلق منها جورنال جريده الاحرار اللي فيه 4 اصدارات اليوم ولم تتخذ نقابه الصحفيين اي اجراء ضد هذه الاصدارات اللي بتطلب نفسها عليها. الثاني عمليه صرف البطاقه. احنا هنحول نقابتنا واصبحنا 3000 عضو. الله اعلم في منهم اعضاء دخلوا في فتره السنه الكبيسه لا يستحقون دخول النقابه ولا بد من مراجعه الجدول بالجدول. لابد من مراجعه الجدول بالجدول. انا بحمل المجلس هذه المسؤوليه سواء كان بعديه او قبليه. وعمليه سحب الثقه من المجلس مش هو ده الحل بتاعنا. حل الاول مشكلتنا وعمليه زياده اعباء الضرائب واستقرار الشهادات بمبالغ طائله لا يتحملها الصحف. ارجوكم يا مجلس النقابه راعوا ان في ناس ما قعدش حتى وجود يومها. شكرا. يا زملاء انا في الاول بوجه تحيه للاستاذه امينه شفيق استاذتنا كلها
استاذ الكلمه الاخيره للاستاذ محمود الشاذلي. سمحت حضراتكم وعايز اقول الاخيره للاستاذ محمود بين قبل الصحفيين لو سمحت يا استاذ حضرتك ما قدمتش كلمه. الكلمه الاخيره للاستاذ محمود الشاذلي. معلش لو سمحت استاذ محمود الشاذلي. استاذ محمود الشاذلي ثم الاستاذ محمد دسوقي اخر كلمتين. الاستاذ جمال عبد المجيد وفق القانون لا يجوز لاي مرشح انه يتحدث امام استاذ جمال عبد المجيد مرشح ولا يجوز للمرشحين ان هم استاذ محمود اتفضل. استاذ محمود الشاذلي استاذ محمد دسوقي اتفضل اخر كلمتين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد اطلقوا على جمعيتنا العموميه انها دوره الحريات ولم يدركوا اننا اصبحنا في مهنه بلا كرامه. لقد ليست هذه المهنه بلا اقدام. انتظرنا من مجلس النقابه الذي حقا غاب عن الوجود الصحفي ان يقف مع الزملاء المعتقلين. يا استاذ امير انت كنت
عاوز يمشي بينا في طريق ان نقابة الصحفيين العريقة ذات التاريخ الطويل في الدفاع عن الحريات والدفاع عن هذا الوطن انه يمشي بيها في طريق الحراسة القضائية، فده مش هيحصل. لو سمحتوا نقابة الصحفيين ستظل زميلي العزيز واخويا العزيز بقدمه لحضراتكم، هو اللي رفع دعوه قبلها. اتفضل هذا بس قلت كلمتك يا استاذ، اتفضل على عيني وعلى اتفضل يا استاذ كده. استاذ اشرف انور بقدمه لحضراتكم اللي رفع دعوه قبليه امام القضاء الاداري ثم حكم فيها في اول درجه بوقف انتخابات النقابه. وعندما دي واحده لو سمحت ثم حكم فيها، لا انا بوضح للزملاء انا بوضح للزملاء لو سمحت ثم حكم فيها بحكم نهائي وبات من المحكمة الإدارية العليا، وبالتالي لا يجوز لا لي ولا ليا التعليق على الحكم. خلاص الموضوع انتهى. الموضوع انتهى. هناك قضية رفعها الأستاذ أشرف حكم فيها لصالحه في أول درجة، وأمام المحكمة الإدارية العليا حكم بإلغاء الحكم. انتهى الموضوع. فضل يا محمود انت قدامك ايوه اقترح على جمعيه القوميه بمتابعه التوصيات التي نريد لها ان ترقى الى مستوى القرارات وان تصدر هذه التوصيات اللجنه منوط بها تتابع، انما هننتهي الى توصيات في الجمعيه العموميه تلقى في سله الزباله لا يحتملها احد حتى من في هذه الدوله، فنبقى احنا عملنا جمعيه عموميه فاشله. واذا كان في اتجاهات ضد النقابه دي فارجوكم محاذرين واخدين بالكم علشان ده مستقبلنا الجميع. يا استاذي محمود بسيوني بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن الزملاء لو سمحتوا اللي واقفين ورا دول كلهم في اماكن كتير جدا جوه. في نقطة نظام على حالة التنظيم اللي احنا موجودين فيها. اللجنة اللي بتنظم هذه القاعة لم تراعي القواعد الأساسية لتنظيم المؤتمرات. سمحت دخول ناس مش نقابيين، مفيش في الجوانب ناس تاخد الورق عشان تقدمه للمنصة. سمحت ان ناس تطلع تتكلم خارج جدول الاعمال. لازم نلتزم بقواعد تطبيق المؤتمرات. ده رقم واحد. رقم اثنين، فيما يخص جدول الاعمال اللي طرح على حضراتكم طول الوقت في حالة التصويت في موافقة وفي رفض وفي موافقة بتحفظ. يعني ما ينفعش الكلام طول الوقت من المنصة انتوا موافقين ولا لا. في موافقة بتحفظ، وبالتالي لما يبقى في زملاء ما حصلوش على لا تقرير مالي ولا تقرير نشاط يبقى ممكن يتوافق عليه من حيث المبدأ مع حق كل زميل في الرجوع القانوني على مجلس نقابة الصحفيين إذا ثبت في هذا التقرير أو
دققوا في الصياغات. عشان كده انا بقترح بشكل واضح فيما يخص البند الخاص بالتقرير والميزانيه هي الموافقه المبدئيه من الجمعيه العموميه مع حق كل زميل في الوضوح على مجلس نقابه قضائيا في حاله وجود اي خطا في التقرير او في الميزانيه. رقم 3 فيما يخص القرار فيما يخص مشروع القرار بتعديل بند في لائحه النقابه. انا بتحفظ على هذا التعديل لانه بيمارس الحاله الخطا في التراتبيه. يعني المفروض يحصل الاول جمعيه عموميه ويحصل ساحه انعقاد ثم يتم التصويت، وبالتالي انا بقترح عدم الموافقه على هذا التعديل. فيما يخص الراي العام الحاله الموجوده فيها الجمعيه العموميه، فيما يخص الحاله اللي موجوده فيها الجمعيه العموميه منذ فتره ليس الان، واللي عبرت عن نفسها بعدم انعقاد المره اللي فاتت، واللي عبرت عن نفسها في كتابات زملاء كثير من الصحفيين. انا بقترح ان مجلس نقابه الصحفيين يتفضل مشكورا بالاتي. رقم 1 طرح الثقه في نفسه. رقم 1 أن يتفضل كل عضو من مجلس النقابة بتقديم كشف حساب منفصل خلال مدة لا تزيد عن أسبوعين من الآن. 2 إذا لم يحدث هذا سوف أتقدم أنا شخصيا بطلب عقد جمعية عمومية طارئة لسحب الثقة من مجلس النقابة بالكامل. وتتم الإجراءات تبعا للائحة. رقم 4 فيما يخص أداء حفاظا على كرامة المهنة وزملاء المعتقلين وأيضا الشهداء، اللي أولهم أخي وصديقي أحمد محمود رحمه الله. هذا الأداء متدني جدا وسيء جدا ومتواضع جدا ولا ينطبق عليه لا الوصف الإنساني ولا النقابي ولا القانون. من يستطيع من مجلس النقابة أن يقدم للصحفيين وسيلة لكي نضغط جميعا للإفراج عن الشهداء، الإفراج عن المعتقلين واستبدال حقوق الشهداء، يجب أن نتقدم بمقترحات عملية فورا. وخلال أسبوعين عشان نصور ولا ننطق، وخلال أسبوعين لو ما وصلش لحضراتكم الجمعية ترجع الجمعية. بالنسبة للمقترح المقدم لتعديل المادة 2، إذا ما كانش يحظى بموافقة حضراتكم أنا بروح سحبه فورا. إذا ما كانش أنا بس يعني الاقتراح بتعديل المادة رقم 2 اللي أنا هقوله تاني اللي هو خاص بتسهيل إجراءات التصويت وعقد الجمعية العمومية في المرات القادمة. وده تعديل في اللائحة. معلش يا فوق لو سمحت، مش عاوز بس يعني احنا في جمعية عمومية للصحفيين، جمعية عمومية محترمة لناس كلهم هم صدر المجتمع، فما يبقاش واحد في وسط الجمعية يطلع يقول احنا بنقول الاقتراح وبعدين هنعرضه على الزملاء. وافقوا ما وافقوش انتهى الموضوع واتزحف.
الفلسفة اللي تم قبول تاني، الفلسفة اللي تم بيها وضع هذا التعديل هو التسهيل في التسجيل وإجراء التصويت في وقت واحد في اللجنة عند إعادة الانتخاب، عند إعادة عقد أو الدعوة للجمعية. يعني زي ما حضراتكم كده أنا هستشهد في زي ما بقول الجمعية العمومية بتاعتنا الأولى 6 مارس لم يكتمل النصاب القانوني. إجراءاتها بتفضل زي ما هي، التعديل بيقول كده إجراءات الجمعية العمومية الأولى بتفضل زي ما هي بالتسجيل، الطريقة العادية بالتسجيل، ولكن عند الانعقاد في المرة الثانية التعديل بيقول انه في حالة عدم اكتمال النصاب واعادة الدعوة طبقا لنص المادة 35 من القانون اللي هو اعادة الدعوة بعد اسبوعين يعني، فعلى مجلس النقابة اعداد سجل خاص بكل لجنة انتخابية يقوم عضو النقابة بالتسجيل فيه بالحضور والتصويت في ذات الوقت. يعني يبقى في الإعادة انا شخصيا انا بسحب مدى الديمقراطيه اللي موافق على هذا التعديل يفضل يرفع ايده، اللي مش موافق يفضل يرفع ايده. التعديل ده مسحب. معلش لو سمحت يا استاذ خلاص الكلام ده لو سمحت يا استاذ ارجوك لو سمحت خلاص ما هو مفيش. احنا دلوقتي بنقرا معلش الاقتراح اللي اتقدم ليه الزملاء بتسجيل لو سمحت يا استاذ. ضعف المؤسسات الصحفيه القوميه خطيره جدا، والمؤسسات القوميه لديها امكانيات تستطيع ان تعتمد على نفسها. كل ما اقدمه من اقتراح ان تصدر توصيه من الجمعيه العموميه للصحفيين بعدم السماح بخصخصه اي مؤسسه صحفيه. يعني دي مسألة في الدستور خلاص نناقش نأكد عليه. يا نحترم اساتذتنا يعني ده مشروع وهيضيفوا ويشيلوا منه ما يتبدل لهم. ده المشروع هقرب بسرعه حضراتكم في دقيقتين. في خضم مرحله فارقه يعيشها بلدنا العريق، وبينما يتابع العالم بأسره عن كسل الدوله المصريه ويتخطو خطوات ملموسه نحو الاستقرار واستكمال بناء مؤسساتها الديمقراطيه، ويناضل شعبنا العظيم بإصرار من أجل تحقيق تطلعاته وانتزاع حقوقه في العيش بحرية وكرامة وعدالة اجتماعية، وهي المبادئ التي هب من أجلها الشعب المصري العظيم في ثورتين عظيمتين 25 يناير و30 يوليو. عقدت الجمعية العمومية لنقابة الصحفيين اجتماعها العادي في دار النقابة بتاريخ 20 مارس 2015 تحت اسم دورة الحريات الصحفية، واتخذت الجمعية العمومية القرارات التالية. هذا مشروع، واللجنة المشكلة وبقول تاني الأستاذ أمينة شفيق دكتور محمد فسوري وثلاثة من الزملاء واتخذت الجمعية العمومية القرارات الآتية. طبعا نص المادة 2 تم إلغائه. صحيح. تؤكد الجمعية العمومية على جميع قرارات الجمعيات العمومية السابقة بشأن حظر التطبيع المهني والنقابي والشخصي بكافة أشكاله مع الكيان الصهيوني، واعتبار الدخول إلى أي منطقة تقع تحت سلطة الاحتلال أو التنسيق مع سلطات العدو بأي شكل يندرج تحت هذا الحظر، والدعوة للمحاسبة التأديبية لكل من ينتهك هذه القرارات. أنا بس عايز أقول لحضراتكم إنه اللي أنا بعرضه ده كل القرارات والتوصيات اللي جت من كل الزملاء اللي تقدموا مشكورين باقتراحات والتوصيات. دي خلاصتها. تدين الجمعية العمومية الانتهاكات التي تعرض لها الصحفيون خلال السنوات الماضية. تدين لو سمحت تاني تدين الجمعية العمومية الانتهاكات
التي تعرض لها الصحفيون خلال السنوات الماضية، وتكلف الجمعية العمومية مجلس النقابة باستمرار الضغط. بعد الإدانة هنشيل مدافع الشهر يا زميل ونروح من شهر رمضان. وتكلف الجمعية العمومية مجلس النقابة باستمرار الضغط على السلطات المعنية لإعلان نتائج التحقيقات في مقتل أكثر من 10 صحفيين بينهم 4 من أعضاء النقابة. كما تطالب الجمعية العمومية بالإطلاق الفوري لسراح كافة الزملاء المحبوسين والمحتجزين. وتؤكد الجمعية العمومية أن نقابة الصحفيين كانت طوال تاريخا طويل وستظل دائما قلعة الدفاع عن حرية الرأي والتعبير، ولن تتوانى في الدفاع عن أي صحفي محبوس أو رهن المحاكمة مهما كانت الأسباب، تفعيلا لدور النقابة في الدفاع عن أعضائها. وتكلف